لا تجيب دمعة بعيني يا ابويا. يتيب دمعة بعيني لا تذكرت امي علي بالمهد. اي لسان محمد شي يقول يما لا لو اعلق العشره الشميع على اخويا لا ما جاز شوي من تعبت علي يا ابويا. حسين ما جاز شوي من تعبت علي يا ابويا. شالت امنا ايش كثر بيا متنا يا ابويا. ايش كثر بيا يا متنا شالت امنا يا وذاب علي ولا شمت شالت امنا شيقلها جعفر يقلها يا تنشد على يمه شالت امي يا تنشد على امي شالت امي يا امي شالت امي ويا شالت امي البس ويا ريت ماشين بيها ابوي. حمود على كيفك انا ام طيبه محمد اخت طيبه وتحلم بالناس وبختها ما يشبه بس اختي شبيدة جعبر يقول ام هلا يسمونها يا ابوي وانا ما اعيش بدونها امك ايش قد بحياتك تعبت يا خلي يسمعني المزاح الامه وصوتك عليت علي يا وزعليت بس شو تقول له قلت لي مروح مسامحه لجلك هاي طايع حيل ولد يبني وما يسمون يا ابوي وانا ما عيش بدون اتمنى حسين وعلاوي ومحمد يقول جمع وتجمع ما احلى الولد وجمع وتجمع ويا لو قابل امي ما احلى الولد ويا قبل ضيا انا ما احلى الولد لو قبل
على ولا يم المحل عزيز الوالد ويم المحل يما يم المحن عزيز الوالد ويم المحن هاي لكم واختم ان شاء الله بس اريدك تهدى اريدك تهدى اذا تريدنا قبالك يما انا يما انا ما يوم خويا مرت مغربي خويا ما بجيت على المجبين بيا يا ابوي طيب الشفا عن كل من مجهالة يا ابوي المجبين بي شي يقول جعفر ومحمد يقول يا روح ونا على الجبون غايب ولد بس لا نزول يا ابو يا ماي يا ماي انا من كثر ما صدت الصور من كثر ما يصدينا الصور هيا يا انا خلص الجوب وما جبت ابو محمد يا ابوي غيب على خلص الجوب وما جبت هيا يا جعفر انا راحه ولا تشغل قلبه عزهم يا ابوي انا راحوا لجنب القلب وعدهم ويوم حسين راحوا ما ردوا علي يا ابوي انا راحوا وما ردوا علي خلنا نذكر الشهداء وعندنا شهداء وعندنا احبه شو نقول بالله ولسان حال الاخوه الله يوفقك على الكحلة نقول ندرب كل ألم ساعة ونهود بيه ونابينا جرح الخيطة ونداوي ندرب كل ألم ساعة ونهود بيه ونابينا جريح الخيطة والداوية وانا الماجد عضي دشلول جرح شبيه وانا الماجد عضي دشلول جرح شبيه ويا الشجرة لو زحات تتباع حبل أغصايا ترى ما تحصل مثلها جمعة الخوار يا ابويا ابويا شحال الوحيد الفايع قد الوليان ما يحال السقف لو طايحة الحيطان للموفق خالد العلياوي على الخوان قمنا ندور دواره ولا واحد بقى والله يذبك داره رحت صوب الشريعة بدمعة دار صعد عباس قوي حيرة معتارة يا ابوي اسألنك عيني ضي ما شفتيه انا هاي بدليل اليوم رايدي اسألنك عيني ضي ما شفتيه
عن هاي الدليل اليوم رايدني إنا لله وإنا